في الصالونات المغربيه. المحل اللي عندنا كاين في rond-point درب عمر 20 غشت. بالنسبة لهذا المحل هذا كل شيء بدلتو لكم، لا البروكار، لا المطروز، لا الخياطه، لا اي حاجه، شي حاجة جديده. وتابعوا معنا في الانستغرام هضيمي هشام، وتابعوا معنا في الصالونات المغربية عند هشام، جاب لكم الهمزة top top. مرحبا بكم والف مرحبا. هنا بالنسبة للمحل هذا كما تشوفوا معايا هنايا شي حاجة بروكار top في top، matelassé. هانتوما ما شاء الله matelassé، داخل فيه ذاك البرونز، داخل فيه ال doré، داخل فيه ال beige taupe، تيدير 110 درهم. بالنسبة لل motif كاين ورده، كاين ال motif ديال لا بغيت ديروا في التلميطه ولا الفرماجه ولا بغيتي تخدموا بال uni، وكاين هذا اللي هو matelassé brocart premier choix 110 درهم. بروكار جديد تيدير 150، 160، 170، تيدير حاليا 120، 130، عند هشام 110. ومرحبا بكم والف مرحبا. ولوينات خطيرين. كاين هذا الباج الترابي. بالنسبة لهذا الباج الترابي كما تشوفوا معايا فيه ثلاثة ديال les articles. كاين ال bleu ciel، ما شاء الله كيفاش جا هائل. مرحبا والف مرحبا عند هشام. فيه تا هو ثلاثة ديال les cordonniers، فيه الفيرزاتشي، فيه ال motif هكا كما تشوفوا غادي لل simple، وفيه الورده ها هي خادمينها في الخديه كما تشوفوا معايا 110 درهم. الخياطة باش ما بغيتو تخدموا l'atelier حنا اللي تنخيطوا، عندنا المحل الخياطه، عندنا كل شيء. بالنسبة لهاد الزواقه كما تشوفوا فيها ال vert eau. ال vert eau هو هذا، ال vert eau تا هو فيه هذا فيرزاتشي وفيه ال motif 110 درهم soldé ما شاء الله عند صالونات مغربية عند هشام. كما تشوفوا معايا هذا المحل عندنا حنايا في ال rond-point ديال 20 غشت اللي في درب عمر، في ال rond-point ديال 20 غشت اللي في درب عمر. المهم غنخلي لكم النمرة ديالكم في صندوق الوصف، تابوناو معنا ومرحبا بكم. صيفطوا لنا في الواتساب، جيو مرحبا، من صيفطوا لكم localisation. راه باينين المحل ديالنا معروف 1000% وهشام معروف في درب عمر الحمد لله على كل حال. كاين هذا البروكار شي حاجة حتى هو فيرزاتشي كما تشوفوا، هذا vert eau 120 درهم. هنا كما تشوفوا معايا راه خيط، راه كله خيط ما تيتشنتف ما والو. تنعطيكم شي حاجة les brocarts جديد ديال بن شريف، qualité اخر ما يكون عند صالونات مغربيه. ما تنعطيكمش بروكار ديال السوق نشريه ونقول لكم solde، شي حاجة اللي هي جديده، ما نعطيكمش شي حاجة اللي قديمة. هنا كما تشوفوا معايا كاين هاد ال brique، شوف ما شاء الله بهاد ال doré هذا فيه ثلاثة ديال les motifs. فيه هذا لي ورده تتمشي في الخديه ولا بغيتو ديروا الفرماجه ديروا هذا، تيمشي في التلميطه ولا في ال départ. وكاين ال motif ديالو اللي هو فيرزاتشي carreaux، فيه الباج كما تشوفوا ال beige بال doré، وفيه ال vert eau، وفيه هذا اللي غادي ال brique، وفيه ال rose bébé ما شاء الله. هنيئا الناس اللي غياخذوا البروكار عندنا هنا. بالنسبة للخدمة كما تشوفوا كل حاجة كيفاش نخدموها. بالنسبة للصالون اللي تجيبوا لنا الكروكي ديالكم تنعطيكم كل حاجة كيفاش تجي كيفاش تحط ما شاء الله. مرحبا بكم والف مرحبا. كاين هذا حتى هو في الباج، ها انتم شفتوا تيدير 120 درهم، la qualité ديال 160، 170 تيدير 120 درهم. كاين بروكار 140 درهم، ارضية باج بداك البرونز بداك ال marron ديالو ما شاء الله. كاين هنا بروكارات ومطروز كما تشوف، مطروز تيدير 200 درهم ديال الجليجه، promotion في الاخر العام. كاين هذا الارضية ديالو délavé تيدير 190 درهم. كاين هذا اللي تتشوفوا ال noir، كاين هذا ال rose bébé ها هو كما تتشوفوا معايا تيدير 170 درهم، كان 280، 270، هشام دار ليه 170 درهم. وال quantité اللي بغيتي كاينه. مرحبا بكم والف مرحبا. اللوان اللي بغيتو هذا راه فيه هذا اللون هذا وفيه الخضر. كاينه طرزه درنا ليها 260، تدير 290، 300 درهم، درنا لها 260. كاين بروكار 130 درهم. كاين بروكار كما تتشوفوا، كاين طرز صاري عند هشام راه درت لكم ليه فيديو 240 درهم عند هشام. فيه الخضر ملكي، فيه الباج الترابي، فيه ال blanc cassé، فيه ال vert eau، فيه هذا الترابي وفيه ال vert eau. مرحبا بكم والف مرحبا عند هشام. كما تتشوفوا همزه من هنا لاخر العام ان شاء الله، لا في بروكارات لا في مطروز لا في اي حاجه. بالنسبة للثمنات كاين هذا matelassé تيدير 270 درهم، 280. ال beige taupe ديالو ها هو، كاين ال beige ال taupe، ال vert eau هذا الارضية ديالها كلها صم شفتوا، والارضيه ديالو الصم مطروزه بالصم وبالحرير، وهو الارضية ديالو délavé، vert eau délavé شفتوا. هنا كما تتشوفوا معايا الطرز تيدير 280 درهم، ال beige taupe هذا تيدير 240، promotion عاطيكم من هنا لاخر العام ان شاء الله. كاين فيرزاتشي تيديروا 280، 250 درهم، ال uni 140، 150، فيرزاتشي 250، la qualité ديالو شي حاجة premier choix. الله عند صالونات مغربيه، عند هشام السويفي. كاين اللي بغيتو كاين، مرحبا بكم. كاين مطروز، كاين بروكار كما تشوفوا معايا هنايا في ال bleu تيدير 100 درهم، 150، 130، 120، 100 درهم. مطروز 220، 200 درهم، 190. شوف كيفاش جا هذا، فيه ال bleu وفيه ال vert eau. وكاين عندنا بروكار كما تشوفوا 150، 160، 140 كما تشوفوا. كاين بروكار ارضية noir بال doré، بالصم، بالتل، هذا ماشي صم، تل بالحرير، تيدير 80 درهم. كاين الاولى 90 درهم، 100 درهم. كاين بروكار 65 تيدير 130، 65، 65. فيه تا هو داخل فيه هذا البرونز، هو الصم، فيه الورده كما تشوفوا معايا، ها الورده ديالو، فيه ال motif وفيه ال motif الثالث، شفتوا؟ وحنا ديك الساعة تنماريو اللوينات اللي بغيتي ال rose، بغيتي الخضر، بغيتي الكرونه، اي لون بغيتي مرحبا بكم عند هشام. فيه هذا ال violet، هذا غادي الموف، فيه ال bleu ciel، لوينات جداد ما شاء الله، qualité. راه كما تشوفوا الصبان ارض، تنعطيكم همزه 65 درهم. كاين بروكار في ال vert eau كما تشوفوا 65 درهم. كاين هذا كما تشوفوا معايا غادي ال violet، لون خطير، هذا لون خطير ما شاء الله. شفتوا شو اللوين ديالو كي داير؟ ها انتم تابعوا معايا باش تعرفوا اللون والارضيه كيفاش دايرة. والخدمه، الخدمة شي حاجة متقونه. اي حاجة بغيتوها عند صالونات مغربيه، شي حاجة جاب لكم الجديد. واخا غبرت عليكم راه تنجيب لكم شي حاجة اخر ما يكون وال qualité وصبن ورد. بالنسبة لهذا اللون هذا كما تشوفوا فيه الباج، فيه ال violet، فيه ال bleu ciel، فيه ال vert eau، اربعة ديال الزواوه. كاين بروكار 55 درهم ما شاء الله، تا هو كله حرير وداخل فيه واحد التل بالصم، فيه تا هو ثلاثة ديال les cordons. يمكن لك تخدم بهذا وبالورده وبال motif الثاني، هو هذا اللي فيه في هذه القرونه، فيه ال bleu، فيه الباج، فيه هذا ال gris وفيه القرونه وفيه ال beige top ترابي، 55 درهم عند هشام. كاين rideau 80 درهم ما شاء الله، شوف ما شاء الله ما شاء الله، تيل مطروز وفيه الطرزه طالعه حتى الفوق ب 80 درهم عند صالونات مغربية عند هشام. بالنسبة لهذا المحل كما تنقول لكم، هذا بدلت لكم كل شيء، جبت لكم شي حاجة اللي هي جديدة في التواب، لا في الريدوات، لا في الخياطه، لا في ما شاء الله في les stores، في rideau، في الخياطه، top عند هشام. هنا بالنسبة للمحل اللي عندنا في حسن الصغير غادي نحط لكم اخر ما يكون، لا في المطروز لا في البروكار، ما دايرش ما دايرش، ما غتلقاوش هاد الطرزه اللي غنحط لكم ان شاء الله باذن الله، ما غتلقاوهاش في السوق. الا لقيتوها في السوق مرحبا بكم والف مرحبا عند هشام. كما تشوفوا تابعوا معنا، غنخلي لكم النمرة ديالي في صندوق الوصف، تابعوا معنا لا في الواتساب يجاوبكم البنات، يجاوبكم الدري خويا. اي حاجة بغيتو نوصلوها قطع ديك الساعة توصلك، تقطع ديك الساعة تخيط، اي حاجة بغيتيها مرحبا بك. بالنسبة les stores كما تشوفوا معايا، بالنسبة les stores japonais كما تشوفوا معايا بال panneaux décoratifs، كاين مطروز، كاين بروكار، كاين اللي بغيتو مرحبا بكم، كاين anti-tache، كاين اي حاجة بغيتو شي حاجة عند هشام. ابوناو ومرحبا بكم والف مرحبا، وتابعوا معنا هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله. عندنا في الرومبا ديال 20 غشت في درب عمر. شفتوا؟ ها انتم تابعوا معايا، ديروا معايا دويره باش نعطيكم الجديد ان شاء الله باذن الله. ها انتم شفتوا هذا مطروز 170 درهم، 199، la qualité premier choix، همزه لا تعوض، همزه لا تعوض. المهم انا غنحط لكم في الانستغرام وغنحط لكم في اليوتيوب وغنحط لكم في الفيسبوك، ومرحبا بكم والف مرحبا. شفتوا؟ انتم مرحبا بكم، يلا بسلام عليكم، وتابوناو في صالونات مغربية عند هشام في اليوتيوب، وان شاء الله باش يوصلكم الجديد، لا في الخياطة لا في التوب لا في العود. انا غنحط لكم صالونات ان شاء الله ديال العود حطيناهم جداد، وغادي تشوفوا ان شاء الله الجديد ديالنا. ومرحبا بكم والف مرحبا وبسلام عليكم. وغادي نحط لكم ان شاء الله هاد اليومين فيديو اخر ثاني جديد على التواب في المحل عندنا ديال حسن الصغير، وغنحط لكم ان شاء الله فيديو جديد في الطلامط، وغنحط لكم في الانستغرام. ومرحبا بكم وتمتعوا مع روسكم.